كيف أستقبل النقد من أي شخص في الحياة؟ آخذ النقد لصالحي، آخذ اللي فيه بيناسبني وأرمي اللي ما بيناسبني. يعني بدل ما أكون بحكم ليش الشخص عم بيشارك معي هاي الشيء، ليه مش شايف اللي أنا بعمله، أنا ممكن آخذ إنه ممكن يكون في وجهة نظر صحيحة أنا ما خدتش بالي منها. فطول ما يكون في مجال للتحسين، وإن فعلا الهدف من النصيحة اللي جات لي أو النقد اللي جالي إني أكون أحسن، مش إني أكون أقل، أنا المفروض إني آخذ فيه وأعمل عليه. أما إذا كانت الجمل اللي اتقالت لي مجرد تقليل من الشأن، مجرد تصغير، فهنا بعرف إنه هو مجرد تحطيم مش نقد.